السلام عليكم، اهلا وسهلا ومرحبا بكم في قناه ايه وادام. رمضان مبارك سعيد، يدخل عليكم ان شاء الله بالصحه والسلامه وطولة العمر. المهم كيف ما كتشوفوا هذا طريقه نشارك معكم الطريقه ديال الصفوف، كيفاش كنديروا الصفوف، يعني طرق راه متعدده وكل واحد الطريقه ديالو. هنايا كيف ما كتشوفوا هذا كيلو اللوز، كيلو من الحاجه. المهم انا غندير كيلو من اللوز بعد ما سلقته وقشرته وحمرته في الفران، ما قليتوش في الزيت. يعني الزيت انا حمرته في الفران، حيت كاين اللي تيقليه في الزيت، انا درته في الفران. المهم كيف ما كتشوفوا هنا راه كيلو اللوز، وهنايا كيلو ديال الجنجلان. كيلو اللوز بكيلو الجنجلان. كيلو الجنجلان تا هو غسلته نقيته غسلته حمرته في الفران كيف ما كتشوفوا. وهنايا هنايا غندير الطحين غندير نص كيلو ديال الزرع كيف ما كتشوفوا، حتى هو حمرته في الفران. نص كيلو الزرع ونص كيلو ديال الفورس، درت نص كيلو هكا زرع ونص كيلو فورس كيف ما كتشوفوا. فورس ها هو، انا راه كيلو زايد كيلو لاروب. المهم غندير منه نص كيلو ونص كيلو، هي كيلو الطحين. وغادي ندير ان شاء الله نص كيلو ديال سكر كراسي، نص كيلو سكر كلاصي. وهنايا كنحتاجو الجنجلان بعد ما نقيته حتى هو وغسلته هو والكرويه، ربعه ديال الجنجلان، ربعه ديال النافع، ونص ربعه ديال الكرويه. وهنايا القرفه، 4 المعالق القرفه. وهنايا 10 دراهم ديال حبه حلاوه. وهنايا الكوزه غندير منها غير شويه، لان قال لي راجلي الكوزه ما ديرهاش بزاف، غندير غير شي شويه، تنسم غير شويه وصافي. وهنايا الزبده هنايا راه هنايا نص كيلو ديال الزبده. نشوف الا ما قداتنيش نزيد في الاخر، حيت كل واحد وكيفاش كيبغي الصفوف ديالو يطلع. يا اما كيبغي معلك، يا اما كيبغي شويه ناشف شويه. حنا كنبغيوه ناشف. هذه هي الاله اللي غادي المولينيكس اللي غادي ان شاء الله نطحن بها اللوز. غادي نطحنو، ما غاديش نطحنو مزيان، غنخليه شويه مفرشش، ما نعلكوش مزيان، لانه احنا تيعجبناش الصفوف يكون شويه مفرفش، ما يكونش معلك. كيف ما كتشوفوا هي طحنت بها هذه سهلات عليا دغيا، طحنات ليا واخا كتهز غير شويه. هاد المولينيكس هذه ديال العطريه، كنطحنوا بها العطريه وكنطحنوا بها القهوه. المهم طحنت بها تبارك الله دغيا، طحنات ليا اللوز، وطحنات ليا الجنجلان، وطحنات ليا النافع والكرويه حتى هو. المهم هذه باش هذه الاله اللي استعملت انا باش طحنت. وبقاو مع الفيديو حتى الاخر ان شاء الله. هانتوما كيف ما كتشوفوا كيفاش كطحن. ما كنطحنش مزيان كيولي بحال الطحين، كنخليه شويه واقف شويه مفرشش. ورمضان مبارك سعيد، يدخل عليكم ان شاء الله بالصحه والسلامه وطولة العمر. المهم هذا راه اول نهار في رمضان. المهم الصفوف انا خليته لان كنت مشغوله شويه، كانوا عندي شي شغيلات وداكشي ما ساليتش. المهم المقادير راني خديتهم قبل من رمضان، بشي 4 ايام ولا 5 ايام، وبقيت نغسلهم وكنشفهم وداكشي يلا باش توجدوا ليا نهار الاول رمضان. هذا راه الاول رمضان ان شاء الله، هذا راه اليوم الاول. دابا راه هي هادي الوحدات النهار، راني كنطحن في المقادير غنوجدهم، ومن وراء الفطور ان شاء الله عاد نخلط. دابا بالنهار هاي طحنت وحطيت باش ما نخلي شي وقيت باش نوجد الفطور ونوجد. المهم هنايا راه من وراء الفطور، هانتوما كتشوفوا راه طحنت كلشي طحنته. بقات لي القرفه انا غنديرها ما حطيتهاش، 4 المعالق ديال القرفه. هو هاد الصفوف هذا كله شنو كيسميه؟ كاين اللي كيسميه الصفوف، كاين اللي كيسميه سلو، كاين اللي كيسميه سليلو، كل واحد شنو تيقول ليه. المهم حنايا كنقولوا ليه الصفوف، وكل واحد شنو كيدير فيه. كاين اللي كيدير فيه زريع الكتان، كاين اللي كيدير فيه يلان، كاين اللي المهم حنايا يلان سخون شويه. عرفتي مريم طونسيو ولا مالي، كل واحد يدير المقادير على حسب الامراض اللي كاينه.
في الدار. الله ينجينا وينجيكم. كاين اللي مريض بالسكر يقلل السكر، كاين اللي مريض بالطنسيون يقلل شويه، شويه ديال ما يديرش بزاف ديال ها نتوما كيف ما كتشوفوا هنايا راه درت الزبده. انا درت الزبده تذوب، يلا تذوب شويه بشويه حتى الزبده ما غنكثرش منها، غندير منها غير شويه. انا المهم راه البنات راه ما كنديرش فيه انا الزيت الروميه ما كنديرهاش فيه، كندير فيه الزبده وكندير فيه شويه العسل. العسل على درت العسل غادي نقص من السكر كلاصي، يعني ما كنبغوش حنا الحلاوه بزاف، انا اصلا ما كنبغيش الحلاوه بزاف. المهم هانتو هاد المقادير كلهم طحنتهم وجدتهم. انا غادي نبدا نحرك شويه، نبدا نخلط شويه. المهم هذا راه الطحين، هذا هو طحينه الفورس اللي قلت لكم راه كيلو الا ربع، غندير منه نص كيلو، غنخلي واحد شويه، غندير منه نص كيلو. نص كيلو درت، وهذا نص كيلو ديال الزرع بعد ما تا هو كان محمر، درت نص كيلو تفورس ونص كيلو زرع. المهم هاد القصعه هادي راه صغيره نقدر نبدلها، ما عطيش ليا كلشي. هنايا الجنجلان، هنايا اللوز هذا اللوز مطحون، كيلو اللوز مطحون. وهنايا كيلو ديال الجنجلان مطحون. المهم انا ما خليتش، كاين اللي كيخلي واحد شويه بلا طحين حتى الاخر كيزيدوا، لا انا ما درتوش، كيعجبنيش يبقى باين بزاف. وهنايا هذا سكر كلاصي، هذا غندير منه جاني بحال بزاف حلاوه، خليت منه واحد شويه، نص كيلو خليت منه واحد شويه ما درتهاش، ولكن نورمالمون راه كيلو اللوز وكيلو الجنجله كدار فيه نص كيلو ديال السكر كلاصي. المهم انا غير نقصت الحلاوه شويه على ودي انا، لان انا ما تناكلش حلاوه بزاف. هذا النافع والكرويه مطحونين، رابعه النافع ونص رابعه ديال الكرويه مطحونين. المهم المقادير راه كل واحد شنو كيبغي يدير في السفوف ديالو. هذه القرفه ما نخلطهاش دابا لان القرفه كتجري لي الدم سخونه، ما كان كضرني. غنخليها هي الاخرانيه حتى نخلط الخليط كله، نهز السفوف ديالي انا، وعاد نزيد القرفه في السفوف الاخر اللي بقى ديال مالين الدار. هنايا هذه الكوزه غنحك منها شي شويه، حيت قال لي راجلي ما ديريش الكوزه بزاف، انا المهم درت غير شويه، حكيت غير شويه منها. المهم غير تنسم شويه وصافي. هي الكوزه حتى هي راه زوينه، غير هي سخونه شويه. المهم حنايا كنسيروا راسنا في الاكل شنو ناكلو، ما بقيناش كنديروا داكشي على حقه وطريقه، يعني كيف ما كاين المقادير على حقه وطريقه، كل واحد شنو كينقص وكل واحد شنو كيزيد على حسب الانسان اشنو هو. ولا دابا حيت ولا كلشي كيدير ريجيم، كلشي ولا كينقص من بزاف الحاجات. المهم هذه الزبده هي دابت. هنايا خليت واحد شويه ديال اللوز للتزيين في الاخر، ما طحنتوش، ها هو نخليه للتزيين. وهذه سميتها المسكه الحره، بعد ما دقيتها في المهراز، المسكه الحره. كنتمنى المقادير يكونوا مضبوطين، يكونوا زوينين. المهم انا راه بدلت هذيك القصعه جاتني صغيره، درت هذه ديال الالومنيوم كبيره ومرحه. هنايا راه الزيت حقي انا اللي قلت لكم بلا قرفه، هزيت وحيدته، ها هي
هو وعاد نزيد القرفه 4 المعالق القرفه، غادي نزيدهم في الاخر الصفوف ديال مالين الدار ديال الوليدات والزوج. عاد نخلطو مزيان مزيان كيف ما كتشوفوا، تندمجوا العناصر كلهم مع بعضياتهم. المهم هنا غنزيد الزبده، هي دوبتها بردات شويه، ما كنديرش معاها الزيت. يعني شفت انا شي اخوات كيديروا الزيت، انا ما درتوش زيت الروميه، ما درتهاش. كي قلت لكم كل واحد وشنو كيبغي يدير في الصفوف ديالو على حسب على حسب المقادير. كاين الحاجات اللي كيضروا كيحيدهم الواحد، وكاين الحاجات اللي كيكونوا فيهم المنفعه كيزيدهم. المهم انا راه صفيت باش خليت هذاك البيض ديال الزبده ما خصوش يدار. المهم هنايا راه نص كيلو ديال الزبده كيف ما كتشوفوا ذوبته. الا كان بقى شويه هذا غنزيد في الاخر، نزيد شي شويه. المهم على حسب كيف بغيتو الصفوف، واش يكون معلك او اللي يكون ناشف شويه. احنا كنبغيوه يكون ناشف شويه، ما كنبغيش يكون معلك بزاف. هنايا غنعرك بيديا كيف ما كتشوفوا حتى تدخل ديك الزبده في المقادير. هنايا باقا خصها تزيد شويه. المهم هنايا راه غنزيد رابعه ديال الزبده عاود باش يكون شويه. وهذا هو الشكل النهائي ديال الصفوف ديالنا. شتيو كيف جا، درت ليه التزيين في الاخير. المهم جا ما معلك ما ناشف، بين وبين كيف ما كنبغيو. كل واحد اشنو باغي. الا كنتو كتبغيو معلك، راه كاينين الاخوات اللي كيزيدوا الزيت مع الزبده، كيخلطوا الزيت مع الزبده وكيديروا باش يجيهم معلك شويه. المهم انا ما بغيتش الزيت لان صحي، بغيتو صحي، ما بغيتش الزيت الروميه. المهم واخا الزبده حتى هي ماشي صحيه، ولكن المهم نقصوا وحده اللي نقصنا علينا تنقص كيقولوا. المهم هذا هو الشكل النهائي ديالو. كنتمنى يكون عجبكم، وكنتمنى يكون الشرح ديالي واضح وزوين، والمقادير يكونوا باينين. المهم المقادير باينين 100% مضبوطين. وكنتمنى ديروا لي لايك للفيديو وتبارطاجيوه مع الاهل والاحباب. والى اللقاء الى فيديو قادم ان شاء الله، ورمضان مبارك سعيد.